كركم ولا جنزبيل؟ مين احسن في الدايت؟ مين يكسب؟ الكركمين او الكركم عنده قدرة رهيبة في تقليل الالتهابات، وبالذات مع مرضى السمنة بيبقى جسمهم مليان التهابات، ولو بقى عندهم مقاومة انسولين او دهون على الكبد او بيبقى جسمهم حرفيا ملتهب بنسبة كبيرة جدا. فالكركم بيقدر ان هو يهدي الالتهابات، كمان بيدعم صحة المفاصل، فبالتالي هتتحركي اكتر، يعني حرق اكتر. اما الزنجبيل فهو بيدعم الحرق والشهية، بيساعد في تقليل الشهية وبيدعم الهضم وبيحسن الانتفاخات، وبيساهم في معدل بسيط جدا في زيادة الحرق، يعني بيساعدك ان انت تلتزمي بالدايت بشكل اسهل يوميا. فنيجي للسؤال المهم، مين يكسب؟ لو انت هدفك تقليل الالتهابات وتحسين مقاومة الانسولين، وقتها الكركم هو اللي هيكسب، ولو هدفك حاجة تشبعك اكتر وهضم افضل، وقتها الزنجبيل هو اللي يكسب. يعني الكركم بيظبط لك الجسم نفسه، لكن الزنجبيل بيساعدك ان انت تستمري في الدايت. ولازم تبقي عارفة ان انت محتاجة تدخلي الاتنين في نظام الدايت بتاعك مع النظام الغذائي، وقتها هتلاقي نتيجة احسن. وبس كده. حابين المقارنة الجاية تكون عن ايه؟ انا دكتور ندى عادل، ودي وايت هوب كلينيك. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.